حبات الطماطم لازم تكون حمراء تاع الكعبه، لازم تكون حمراء. انا هي متوسطين، ما كبار بزاف ما صغار بزاف. انا عندي المعدنوس في الاخير نحتاجو نزين به. هنا عندي ملعقه صغيره كمون، ملعقه 4 ملعقه صغيره فلفل اسود، والملح حسب الطماطم نملحوها، و4 ملعقه صغيره تاع توم بودره، و2 فصوص توم، وملعقه صغيره فلفل عكري الحلو. انا البنات ديما نخدم بالحلوه، نتوما كان تحبوا الحار خدموا بالحار. عندي نص ملعقه زعتر، ولا عنده الرند اللي يحب الرند يديروها، انا ما نستعملوش خاطر ما نحبوش، على هذيك ما نستعملوش البنات. عندي ملعقه صغيره طماطم معجونه. دوك نبداو بالوصفه.